سنه نون والدنيا ما مجنونه. فاكره الاغنيه دي؟ ايه ده على فكره مجنونه نونه ما مجنونه. صوتها حلو والله. اه بتغني اصلا. والحب لازم. غني لي يا ناس شفت حلاوه ناس. غني لك ايه؟ يا ناس شفت حلاوه ناس. يا ناس شفت حلاوه ناس. يا ناس خدي بقى الحلوين اللي على جنب. شفتوا حلاوته يا ناس. نانسي بتغني يا بنتي اصلا. ده كان من امنيات حياتي. ما قلتيش الاغنيه بتاعت والله بحبك موت يا سمرة. انا بعدك انت اموت. طب والله صوتها حلو. قلبي والهوا مجدود بيا حماده. سمرة سمرة حماده. هو بيقول حماده. هي كانت حماده في حماده ولا سمرة؟ حماده يا روحي.